يعني بس تخيلوا وياي تجي هنا للكويت تكوي ملابسك ويصير وياك هذا الموقف. بهذا الفيديو اللي خليته لكم اللي هم الموجودين به علاوي واخوه كاظم، هذا المبلغ اللي شفتوه لقوه، هذا المبلغ شده، يعني بالعراقي تطلع 17 مليون لو 18 مليون. شنو هاي الركضه اللي ركضتها؟ يعني شلون كثر الغيره. هاي الغيرة العراقية نحكي عليها. اعداد ربح مال كم سنة الك انت بالمحل؟ الله يكذبني، 10 سنين هيك. يعني اعداد هيش ربح. انت هاي تقول ربح مال 10 سنوات. إيه. لو مغلسن ومعزل المحل يا يدري بيه. مال حرام ما تدوم. مال حرام ما يدوم. ما يدوم. حلو هاي حكايتك. يقول لك اكل خبزه من الحلال ولا تاكل خبزه من الحرام. لو تاخذ لك يعني عد الالف والمليار نفس الشيء تلقاه بالشارع. انت قنوع برزقك. طبعا الحمد لله. يعني عشر انت, لك 5000. انت باليوم القطعة جاي تكويها بيش؟ ب1000 دينار. ب1000 دينار. إيه. وجدتك شده ورجعتها صاحبها. طبعا هذا رزق الوادم. صاحبها من رجعتها له، يعني لو يعني مثل ما تقول ما مرجعها يدري بيك انت مثلا لو ضمان. ما يدري. الله شاهد ولا يدري، رجعتها له ومتفاجئ. هاي الثقة العراقية اللي نحكي عليها، هاي الغيرة العراقية، وبالخصوص هاي غيرة أهل العمارة.